أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، فاتقوا الله تعالى وراقبوه وأطيعوه واتقوا يوما ترجعون فيه. قال ابن عباس رضي الله عنهما: لا يقضون منه وطرا يأتونه ثم يرجعون إلى أهلهم ثم يعودون إليه اشتياقا. ونقف يا عباد الله في هذه الخطبة وقفات يسيرة مع قصة بناء هذا البيت، وهي قصة مليئة بالعبر والعظات والدروس البليغة. أخرج البخاري في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاء إبراهيم صلى الله عليه وسلم بأم إسماعيل وبابنها إسماعيل وهي ترضعه حتى وضعهما عند البيت عند دوحة فوق زمزم في أعلى المسجد، وليس بمكة يومئذ أحد وليس بها ماء، فوضعهما هنالك، ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء، ثم قفى إبراهيم منطلقا، فتبعته أم إسماعيل فقالت: يا إبراهيم، أين تذهب وتتركنا بهذا الوادي الذي ليس فيه إنس ولا شيء، واد غير ذي زرع ليس فيه إنسان ولا حيوان ولا نبات، ترك امرأة ومعها طفل رضيع في هذا الوادي. ثم لحقت أم إسماعيل تقول له: كيف تتركنا في هذا الوادي؟ فقالت له ذلك مرارا، وجعل لا يلتفت إليها. ثم قالت: الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذا لا يضيعنا. استسلمت تلك المؤمنة وأيقنت بأن الله تعالى لن يضيعها وولدها، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ثم انطلق إبراهيم عليه السلام حتى إذا كان عند الثنية، أي عند مكان مرتفع حيث لا يرونه، استقبل بوجهه البيت، ثم دعا بهؤلاء الكلمات ورفع يديه فقال: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وجعلت أم إسماعيل ترضع إسماعيل وتشرب من ذلك الماء حتى إذا نفد ما في السقاء من الماء عطشت وعطش ابنها، وجعلت تنظر إليه يتلوى، فانطلقت كراهية أن تنظر إليه، فوجدت أن الصفا أقرب جبل في الأرض يليها، فقامت عليه، ثم استقبلت الوادي تنظر هل ترى أحدا، فلم ترى أحدا، فهبطت من الصفا حتى إذا بلغت الوادي، وهو الآن ما بين العلمين الأخضرين، وكان من قبل واديا، رفعت طرف ضلعها ثم سعت سعي الإنسان المجهود حتى جاوزت الوادي، ثم أتت المروة فقامت عليها ونظرت هل ترى أحدا، فلم ترى أحد، ففعلت ذلك 7 مرات وهي تسعى بين الجبلين، جبل الصفا وجبل المروة. قال ابن عباس: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
فذلك سعي الناس بينهما. فلما أشرفت على المروة سمعت صوتا فقالت صح، تريد نفسها أي تسكت نفسها، ثم تسمعت فسمعت أيضا ذلك الصوت فقالت قد أسمعت إن كان عندك غواث، فإذا هي بالملك جبريل عليه السلام عند موضع زمزم، فبحث بعقبه أو بجناحيه حتى ظهر الماء، فجعلت تحوضه وتقول بيدها هكذا أي تجمعه، وجعلت تغرف من الماء في سقائها وهو يفور بعدما تغرف. وفي حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير ماء على وجه الأرض ماء زمزم، طعام طعم وشفاء سقم. وقدم إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام قدم بعد ذلك إلى مكة، فأخبر ابنه إسماعيل أمر الله له ببناء البيت، فجعل إبراهيم يضع اللبن وإسماعيل يناوله إياه، يبنيان الكعبة وهما يقولان ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لما فرغ إبراهيم وإسماعيل من بناء البيت أمر الله تعالى إبراهيم أن يؤذن في الناس بالحج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو